ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إهداء إلى سحاب الخير، سحابه ما شاء الله تبارك الله عنا شرق على الخط السريع الآن من التويم بسدير. ما شاء الله تبارك الله، لا إله إلا الله، ما يفصل برقها. سبحان الباري، سبحان مدبر الأكوان، لا إله إلا هو العلي العظيم. سبحان الخالق، سبحان المصور، سبحان من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. ما شاء الله، ما شاء الله. سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صبحكم الله بالخير يا جماعة الربع. شوفوا هذه قطعة واحد طبعا للفلاحين. شوفوا الأضرار اللي جت من نتيجة الأمطار امبارح، نجعلها تكون برد وسلام، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذه طبعا اسحب، ارفع راس، ارفع راس، ارفع راس يا فوق. لا يا رب، يا رب تعال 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 يا اكبر، ارفع راس يا فوق، ارفعها. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، يعطيك العافية، الله يعافيك، العافية، الله يعافيك. ما به شيء، ما شيء، يعطيك العافية، يعطيك العافية. ما شاء الله تبارك الله. طريق الجوف حايل السبت 2/3/1440. ما شاء الله تبارك الله. شوف البلدية، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. شوف ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله الكريم، ما شاء الله الكريم. عاجل جدا. البحرين الآن عند الساعة 10 صباحا. حاليا معاكم عاشق الطقس من برسار. نلاحظ سحابة منخفضة جدا وشكلها سحابة سوبر سيل التاريخية، وحاليا الظاهر انها سحابة سوبر سيل تدخل من جهة غرب شمال غرب البحرين، وقد تكون هذه السحابة تاريخية. نرجو أخذ الحيطة والحذر. حاليا الساعة 10 صباحا يوم الأحد 11/11/2018، والبروق والصواعق تشاهد من السحابة. تكرير، نحذر سحابة ويبدو أنها سحابة سوبر سيل تدخل البحرين الآن. لا إله إلا الله، نرجو أخذ الحيطة والحذر. سبحان الله وبحمده. ربنا شو اللي صار يا اخوان؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الناس قال بعد
لما تشوف بس هذا المقطع بس هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. طرنا بفضل الله ورحمته بردية على بعد الغاط يمكن ب10 كيلو. يا معدومة بالوطن يا شباب، يا معدومة بالوطن. يا شباب تعالوا، شو داخل